السلام عليكم ورحمة الله. واحد القفطان كيبان بعيد، لكن غنقربوا لكم ان شاء الله باذن الله. هو هذا طرز الرباطي والرندا، اللهم بارك. دخلت اليوم 10/2/2026، دخلت واحد ال quantité الحماق وراه فيها الكحل. نسينا الكحل ما حطيناش في الفيديو، راه في اللوان وفي الزواقات كاملين. بزاف الناس كنلقى في التعليق: سي محمد، شنو الفرق؟ الفرق ديال هذا الرباطي والرندا، والاخر كومبيوتر والرندا، باش نكونوا فاهمين. هذا 180، الاخر 125. اما التوب راه نفس التوب، والتوب ديما كنأكد عليها وهو fibrant spécial ماشي اللولان. علاش هاد fibrant spécial؟ اللي فات تشرب المرة قبل ما يتخيط ما باقيش كيشرب باذن الله. هاد التوضيحات زعما كنوضحهم في الاول باش ما يسولي شي واحد. انا غادي ندوزو الاول اللي دخلوا ان شاء الله اليوم 10/2/2026. ركزوا، السي محمد كيقول لي كتزرب على ال screen. ها انا بشوية تاكل ال screen واللوان. الزواقات كلهم كاينين، والزواقات فيهم العبارات، يعني كنمشيو بالطريقة الربع من 30 حتى 36 حتى 37 في الربع. الناس اللي كيفهموا القضية ديال الربع، اللي ما كيفهموش قضية الربع، كاين عندنا من ال M، من L حتى ل 4 XL، باش نكونوا فاهمين ونوضحوا كاع النقط. هذوك التعاليق كلهم كنشوفهم، كنجاوب عليهم دابا في الفيديو. علاش؟ باش نكونوا واضحين. الحمد لله، اللي كيعرف طريقه الربع كنوضحوها ليه، واللي كيعرف الطريقة ديال ال M وال XL وال double والتربع حنا وضحناها ليه. ندوزو للناس الجماله، الله يجازيكم بخير، ما تجلسوش حتى يقرب رمضان سميتو، قربوا العواشر، يقول السي محمد راه ما جاوبتيناش، راه ما كونفيرميتيش معنا، راه ما عزتيش الناس السلعة ديالنا. هانا مرحبا، ما حد السلعة موجوده. علاش هادشي؟ ما راه ما كنشريوش هادشي، راه كيتدفع، يعني خصك الراندا بوحدها والضرس بوحدو والطرز بوحدو، راه ماشي كنشريو سلعه السوق. والنوع ديال التوب fibrant spécial، شي حاجة مليحه. اما كون بغيتي نزيد نعطيكم الزواق ديال السوق وداكشي العادي راه موجود، ولكن لا، الخدمة اللي كتاخذوا عندنا والسلعه اللي كتديو عندنا راه كتبقى ديما الجوده. حنا ما كنشكروش، نتوما اللي كتشهدوا بهاد الشهادات. النوع ديال التوب كما قلنا راه fibrant spécial، ما كنديروش في كريب ديال روزا، يعني ال fibrant spécial شي حاجة top. انا نعم سيدي، الزواقات راقين، وكل زواقه فيها ال série ديالها، يعني فيها الرقم اللي بغيتي في العبار. ولوفا لوفا والمليح وال finition، طريقه الرنده مخدومة باليد ماشي الماكينه، يعني باش نكونوا واضحين. شوفوا لي التيوبات، حنا ما كنبخسوا حتى شي حد، كل واحد الله يسر ليه والله يسهل عليه. حنا كنهضروا على المنتوج اللي عندنا حنا، وكنشوفوا داكشي اللي عندنا حنا، كنشهدوا على داكشي اللي في يدينا باذن الله. هنا اللوينات راه موجودين كاع، هاد اللوان كلهم فيهم تقريبا العبارات، يعني العبار اللي بغيتي. اللوينات اللهم بارك. مالين الجملة راه 24 ساعة كتوصلك ال colis ديالك حتى للدار. الجملة كتبدا من 10. هذا الرباطي والرنده، هذا الطرز الرباطي والرنده 180 درهم. واللي بيدير شي فيديو عاد يقول الثمن للناس، ما يتسناش يدوروا يقول لي بشحال الثمن. عودوا علنوا الثمنات الله يرحم الوالدين بحال هكا بالوضوح. انا اللوينات اللهم بارك. شوف لي ال top كيدير ديال القفطان. هاد الطرزه خاصة انا الحمد لله ديالنا، خدامين فيها تقريبا شي 3 سنين هادي، وعاوتاني زدنا طرزات اخرين، وكنزيدوا في الطرز ونزيدوا الراندا ونزيدوا ال finition الخدمه، وما كنزيدوش في الثمن. ال quantité راه موجوده، هادو هي اللوان اللي وريتكم. اما ال quantité الحمد لله راه موجوده، اللوان كاينين، ال quantité باقي فيها اللوان، يعني دخلوا اللوان على حساب الجماله، كاين من 40، من 50، من 60، يعني ما خصكش تحاشم مع ال client ديالك، كيخدم معاك طول العام. بالنسبة للناس يلاه كيبداو، مرحبا بهم، فهما يدخلوا معنا لهذا الميدان ديال القفطان المغربي ال vrai، قفطان مغربي، الطرز الرباطي والرندا. هذا ديال 180 وكاين ديال 125. ان شاء الله غندير فيديو غدا باذن الله. المبرة راه باقية ودخلت في الليونات، درنا لها فيديو البارح، يعني راه كلشي غادي معكم بالتدريج. واش راه ما ساهلش، راه ماشي جي ودير فيديو، خص تكون عندك السلعة ويكون ال quantité وتكون الجودة ويكونوا اللوان فاش تخيروا الناس. ماشي الو سي محمد صيفط لي هاد اللون راه ما عنديش، لا الحاج، ماشي هاد اللون راه ما عنديش، هاد العبار ما عنديش. يعني كتوجد ال quantité عاد كنديروا فيديو باش الناس كلشي يستافد، مول وحده، مول 10، مول 100، مول 50. النوع ديال التوب garantie باذن الله. هاد الطريزات هادو راه ال numéro 1، راه راقيين وزوينين. الثمن شحال السي محمد؟ 180 درهم، 3600. خلي اللي بيدير لي 5000، 6000، حنا ما كنهضروش، الله يستر الجميع. الشكل ديال الطرزات الجداد، كاينه هادي وكاينه هادي، ومولات الحانوت اللي هي كنخدموا فيها ديما راه معروفة هي، هادي راه كاينه يعني في جميع اللوان. هادي 3600 ريال، ما كايناش 250 درهم. ال quantité واللوان الحمد لله راه موجودين. هادي ما ديال سيدنا رمضان، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامه، راه كيكون شوية ديال الضغط. الله يجازيكم بخير، اللي ما جاوبناش يسمح لنا. علاش؟ ملي كتبدا الخدمة في المحل راه ما يمكنش تقابل التليفون. الله يجازيكم بخير. اللي ما جاوبناش كنعتذروا ويعاود يتصل بالنمره 06 05 04 13 87. النمرة الاخرى لقيتي خط عامر 06 07 94 36 61. هادو هما الارقام اللي كنقدر نجاوب عليهم، وكنجاوب بنفسي، يعني ما كنتكل على شي واحد اللي يجاوب ليا، كنجاوب ال client ديالي، كن confirmer معاه. الناس ديال الجملة كندير لك appel vidéo، يعني كتختار اللون اللي يعجبك، appel vidéo كتختار اللون اللي بغات خاطرك. النوع ديال الثوب اللهم بارك راه فخم، راه قريب للمليفه، راه قريب للمليفه. الثوب راه ماشي داك الرقيق اللي هو transparent، الثوب ناضي مليح. الثمن ديالو 180 درهم، توصيل لجميع المدن المغربيه، فين ما كنتي في المغرب كتوصلك ب 40 درهم. بالنسبة للجملة حتى هي كتوصل ب 40 درهم، كليه فيها 10 فيها 15 فيها 20، توصلك حتى المحل ديالك السيدي او سيداتي البياعه والشريه. مرحبا بكم. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، الله يجيب السلامة. الشكل ديالو راه évasé، نسينا ما قلناش، يعني ماشي ديك فصاله القادوس، فصاله évasé مليحة. الطرز في الكميمات اللهم بارك، طرزه كبيرة. كنحدا واحد القضية كان سميتو، كنبداو الطرزه من عند الكتف، ماشي كنبداو من فوق الصدر، من عند الكتف كتهبط حتى لعند حتى لنص الكرش، يعني الطرزه هابطة عامرة اللهم بارك. شوف، وهذه حتى هي كاين اللي كيبدا الطرزه من هنايا، من هنا شوية، حنا كنبداو من عند الكتاف، يعني الطرزه كتبدا من الفوق كتجي طرزه ناضيه مليحة. وهذا الشيء اي واحد دا شي قفطان لقيتيه يعني صلح، حتى ولا بد ما تصلح القفيتين ديالك مع l'emballage ومع التوصيل ومع سير واجي، يعني الا خسرتي عليه واحد الصليحه راه بترجع عاوتاني تشوف داكشي ناضي اللهم بارك. اللي بغى شي حاجة يدخل les pages ديالنا، فين الانستغرام، تيك توك، فيسبوك، اي حاجة بغيتي تلقى التوضيحات، التوصيل، النوع الثوب، فين ما كنتي مرحبا بك. اقطع الله يجيب السلامة.